Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. مشكلة الشعر الزايد مشكلة بيعاني منها الرجال والسيدات، بس محلولة مع هير ريموفر يلي بتشتغل على الخيط، وهيك بطريقة كتير سهلة بتخلصوا من الوبر أو من الشعر الزايد بالوجه، الحواجب والجسم. ما بتسبب جروح ولا حساسية ولا حتى وجع، على عكس آلات إزالة الشعر. هير ريموفر بتشتغل على الكهرباء ومزودة ب charger ومكوك خيط بضاين مدة طويلة كتير. هير ريموفر سهلة الاستعمال، مش بحاجة لتستعملوا الخيط بإيدكن، بسهولة بتوضعوا مكوك الخيط على هير ريموفر وهي كفيلة بأنه تقوم بعملية إزالة الشعر بكل سرعة وسهولة. مع هير ريموفر صار فيكن توفروا على حالكن وجع عملية إزالة الشعر وحتى الجروح أو الحساسية يلي أغلبية مكانات إزالة الشعر بتسببهم. ومش بس هيك، رح توفروا مصاري لأنه بس ب $32 رح تتخلصوا من الشعر أو الوبر بطريقة سريعة أنتو بالبيت من دون ما تزوروا صالات التجميل. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 ب $32 بس، توصل لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية وين ما كنتوا بلبنان. لما بدنا نضعف وندوب الدهون ونعمل جسم رياضي بكل رياحة ومن دون تعب ولا جهد ولا نوادي رياضية، جهاز ال Gym Form 6 Pack هو الجهاز لجسم قوي ومشدود وبلا دهون. حارق الدهون Gym Form 6 Pack هو electromuscular stimulator، 10 دقايق بس كل يوم وفينا نحصل على النتيجة يلي بدنا إياها. بيشتغل على كل الميلات من ورا من قدام و oblique كمان، لنتأكد إنه كل العضلات عم يستفيدوا بنفس الوقت. سهل الاستعمال وبينحط بلا ما يبين، في 10 درجات قوة، يعني بيصلح للمبتدئين كما لل professional. بيشتغل على البطارية وفينا نستعمله بالبيت، بالسيارة أو بالمكتب. فيكن تحصلوا على Gym Form 6 Pack ب $88 بس، ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم free delivery وين ما كنتوا بلبنان. كلنا بنعرف انه كل اعصاب جسم الانسان موصولين بالاجرين، وكلنا بنحب نعمل foot massage. هال foot massager مزودة بباك فينا نعبيه مي اذا بدنا، كما فينا نعمل foot massage بلا مي. في حال بدنا مساج مع مي بنقدر نخليها على حرارتها الطبيعية، وفيها ال foot massager تسخن المي كمان اذا حبينا. والباك كعبه كاوتشوك لحتى ما تزحت الاجر ابدا. نحن ما قلنا الا ندورها ونحط اجرينا فيها، كما انها مزوده ب rouleau متحرك لحتى نعمل مساج للاماكن يلي بدنا نعملها مساج بكتير دقه. فيها زر على الواحد بتعمل بس مساج، على الاثنين بتسخن المي مع whirl يعني بتفقفق، وعلى ثلاثة بتعملنا مساج مع whirl بمي فاتره. رائعة بالشكل والاداء هال foot massager، فيكم تحصلوا عليها ب $60 بس. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل اضافية. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لهم إلا يستعملوا moringa tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، كل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%، والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها vitamin A، vitamin E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون ومطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ على علبتين moringa tea ب $24 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 و55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان free delivery. Stop Age Cream من أهم مستحضرات العناية بالبشرة، بيساعد على إزالة التجاعيد والمحافظة على شباب البشرة. Stop Age بيشتغل على راحة العضلات تحت البشرة، وهيك بتمحى التجاعيد تدريجياً. نتائجه رائعة وبتظهر النتائج ابتداءً من اليوم العاشر من استخدام Stop Age Cream. Stop Age Cream بيعطي الملمس الناعم للبشرة، وهيك بنقول حافظوا على شباب البشرة minimum 10 سنوات لقدام باستخدامكم المتواصل ل Stop Age. هالكريم بيستخدم مرة يوميا المساء بعد غسيل البشرة. Stop Age بتحصلوا عليها ب $40 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل إضافية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. مثل ما بيقول المثل، الدفع عفا. قد ايه بنعطي الهم بس بدنا نطلع على التخت ويكون مسقع. Electric blanket بنستعملها لتدفينا التخت قبل ما نطلع ننام، ما قلنا نحطها بالكهرباء لدقايق قبل النوم، وهي كفيله انه تخلينا دافيين كل الليل. هال electric blanket فيها remote control للتحكم بالحرارة، وفيها 3 درجات حسب نسبه السقعه بالغرفة يلي نحن فيها. كمان هي كفيله بازالة الرطوبة كليا من التخت، وبتساعدنا على راحة الجسم من التعب والارهاق اليومي، لانها بتساعد على تنظيم الدورة الدموية وراحة العضل والاعصاب. متوفرة بقياس المفرد والمجوز. المفرد 150 ب 80 سنتيمتر ب $60، والمجوز 160 ب 140 سنتيمتر ب $80 بس، واكيد مكفوله لمدة سنة. بتحصل عليها بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. Vacuum cleaner Ecomatic هالمكنسة يلي حجمها صغير تنقدر نتنقل فيها برياحة ومفعولها كبير بقوة 2200 واط، يعني بتسحب وبتشفط كل شيء. مزودة ب HEPA filter للناس يلي معهم ربو أو ضيق بالنفس، وخاصة إذا كان عنا أولاد صغار. وفيها كمان carbon filter يلي بيحمي الموتور من الغبرة وتسرب الهواء من الزوايا ومفاصل المكنة. الأكسسوار بيجي Euro standard، وفرشيتها فينا نستعملها للبلاط وللباركيه، بس نطلع الفرشية لبرا، وللسجاد بس نفوت الفرشية لجوا. فيها telescopic tube بيتطول وبيتقصر مثل ما بدنا وحسب ريحتنا، ومزودة باكسسوار للبرادة والفوتويات ولزوايا الألومنيوم، وبيجي معها كيس قماش. قوة هالمكنة قادرة تسحب هالطابة البولينج الثقيلة، وقادرة تسحبها بأخف قوة بالمكنة، وقد ما نهز فيها ما بتوقع الطابة إلا ما نطفيها نهائياً. Ecomatic متوفرة بلونين، الأزرق والبوردو، ومكفولة لمدة سنتين، وبتحصلوا عليها ب $100 بس وين ما كنتوا بلبنان. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV. Thank you.